تابعينا على قناة أسلحة الفرسان. اليوم جايبين قطعة نتحدث عنها ونعطيكم شوية معلومات. هي القطعة هاي بندقية صيد صناعة إسبانية زي ما انتم شايفين، تسمى اوفر اندر بسبب وضعية السبطانات، سبطانة علوية وسفلية. خلينا مشان نحكي عنها. أول إشي نتأكد إن البندقية فارغة من العتاد أو من الطلقات من خلال التأكد من فتحها، تأكد أن الجوف فارغ. هذا المفتاح المخصص لفتح السبطانة زي ما انتم شايفين. هيك تأكدنا أن البندقية فارغة من العتاد. طبعا البندقية اللي معنا اليوم هي تستعمل للصيد، حيث نجد أن كثير من الصيادين يقتنوا مثل هذا النوع من البنادق. بنادق الصيد هناك يوجد سبطانة واحدة ويوجد سبطانتين ويوجد سبطانتين سايد باي سايد أو بجانب بعض، وفي اللي هم فوق بعض اللي بسموها اوفر اندر. اللي معنا اليوم اسمها اوفر اندر مجوز، يعني سبطانتين. وهناك بنادق الخرطوش اللي هي من نفس النوع، تحتوي على مخزن زي ما حكينا بفيديو سابق. بيكون مخزن مخصص للطلقات، والسبطانة الأخرى هي ماسورة اللي بخرج منها الطلق أثناء الرماية. خلينا نحكي عن النوع اللي معنا اليوم. هاي الشركة هي شركة إسبانية تسمى لانبر. هي شركة بدأت بالإنتاج ببداية السبعينات، موجودة في إسبانيا. تمتاز بالصناعات المخصصة للصيد. فهاي الشركة حقيقة نجحت في هذا المجال بسبب تخصصها في هذا النوع من الأسلحة، وعملت في أسواق كثيرة في أوروبا، خصوصا في السوق الإنجليزي أو المملكة المتحدة. تعاملوا مع هاي الشركة بشكل كبير واستوردوا منها عدد لا بأس به من البنادق الخاصة بالصيد. القياس المستخدم أو الطلقات المستخدمة لهذا البندقية هي مقاس يسمى جيج 12. هلا في بلادنا العربية هناك تسميات مختلفة لهذا النوع من الأسلحة. الخرطوش هو الاسم الأكثر استعمالا، الخرطوش، وهذا هو الخرطوش يسمى. لذلك سميت البندقية اللي تعمل بهذا المقاس خرطوش أيضا. المقاس المستخدم هو جيج 12، يسمى جيج 12. جيج 12 هو مش مقاس بالمليمتر، هو مقاس مخصص لهاي النوع من البنادق. يعني الخرطوش مقاساته تسمى جيج ولا تسمى مليمتر
أو أي شيء ثاني. جيج 12. وهذا السلاح المقاس هذا ال 12 هو أكثر مقاس يتم استخدامه في بلادنا العربية. هناك مقاس جيج 20 وجيج 16. هي استخدامها قليل جدا، تكون الطلقة أصغر من الجيج 12 من حيث العرض، تكون أرفع من هاي. بفيديوهات قادمة راح نحكي عن اختلاف النمر الخاصة في هذا الطلقات، السايز 32 والمقاس 7. هاي المقاسات راح نتحدث عنها في فيديوهات نخصصها حلقة كاملة عن الطلقات أو الخرطوش. البندقية اللي معي اليوم أجزائها الرئيسية، نبدأ من هذا اللي يسمى كعب البندقية. هاي القطعة الموجودة هون هي التي هاي المنطقة يتم وضعها على الكتف، لذلك تكون من مادة الكوشوك أو المطاط، مشان تخفف الصدمة أو ردة الفعل على الكتف. هاي المنطقة واقي الزند، هذا الواقي وهذا الزند. عندنا هون مفتاح الأمان للأعلى وللأسفل، هيك الأمان شغال. وهاي نفسها كبسة الأمان، في عنا ممكن تتحرك يمين وشمال، بسموه سلكتر، اللي هاي القطعة اللي بتقوم باختيار أي طلقة بدك تضرب في البداية، الأعلى اللي موجودة في الأعلى أو في الأسفل، تختار من خلال هاي الكبسة. المفتاح هذا هو مفتاح الخاص بفتح البندقية. البندقية اللي معي اليوم هي فيها ميزة الإجكتر. الإجكتر هو إنه لما تقوم بإطلاق، لما تطلق رصاص ويفرغ، يكون فارغ، بعد فتحها تقوم البندقية برمي الرصاص للخارج. هذا النوع بسموه إجكتر. في نوعيات بيكون فيها يبقى الرصاص في مكانه، لا تقذفه للخارج. هاي المنطقة هون عندنا هي اللي نمسكها في القبضة الأمامية أثناء الرماية، ومنها بتم فك البندقية من هاي الكبسة. هاي المؤشر الأمامي، وبعدين القطع الموجودة هاي داخل السوطانة هاي بيسموها تشوك. وهذا التشوك هناك مقاسات منه، مقاس ضيق ووسيع. فكل ما كان التشوك هاي القطعة ضيقة، كل ما كان هناك مدى أبعد للرش الموجود في الطلقة. هذا هو الرش. لما يكون التشوك الأمامي ضيق، فهذا بعطي مدى أبعد للطلقة، وتأخير بعملية إنها تفرش على مسافة قريبة. عملية فك
البندقية الأوفر أندر أو المجوز هي حتى لو كانت نوعيات مختلفة فهي تكون نفس المبدأ الفك. أولا بعد ما نتأكد أنه البندقية فارغة من العتاد وأردنا أن نفكها، نقوم هذا المفتاح الموجود على الواقي السبطانة نقوم برفعه للأعلى هيك، نجد أنه طلع بسهولة. بعدين الإجراء الثاني أنه نقوم بفتح السبطانة بشكل عادي. مجرد ما فتحناها تشوفها صارت أجزاء رئيسية هيك. طبعا الخرطوش عادة بعد كل صيد يفضل تنظيفها. بعد كل صيد، بعد ما ينتهي من الصيد الواحد يقوم بتنظيفها وفك الأجزاء هاي، وهاي هي الأجزاء اللي يجب تنظيفها: منطقة الإبرة والسبطانة. هاي هي السبطانة، هاي لازم تتنظف بعد كل استعمال. حكينا قبل شوي عن التشوك، للي بحب يشوف. اللي بده يتعرف على عملية تغيير تشوكات، هذا مفتاح خاص بالتشوك. هذا هو التشوك، هو عبارة عن قطعة تختلف في المقاسات، إما ضيقة أو واسعة زي ما حكينا قبل شوي. هذا هو التشوك. هاي القطعة هي آخر جزء بالسبطانة. خلال تغييرها يمكننا الحصول على مدى أبعد أو تأخير في عملية الرش. عادة لما نقوم بفك التشوكات وتغييرها لازم نتأكد انه تم شدها بشكل صحيح بالمفتاح الخاص إلها. لأنه إذا كانت فيها رخاوة ممكن تؤدي إلى تعطيل السبطانة وإتلافها من المنطقة هاي. طبعا بندقية لامبر اللي هي موجودة معنا اليوم سعرها مناسب. هي شركة مش كثير متداولة أو معروفة مثل باريتا أو براونينج، اللي هي شركات شوي فيها بتكون مستوى أعلى وأفضل من هاي البندقية. لكن كبداية هي بندقية ممتازة إنه يبدأ فيها الواحد إذا بده يدخل على مجال الصيد. حلو يدخل ببندقية مش شرط تكون من اللي ثمنها غالي، يتدرب على بندقية من هذا النوع أو نسميها اللي هي مستواها أقل. وبعد ما يتعلم ويصير عنده ممارسة للصيد بإمكانه يعمل أبجريد أو بإمكانه ينتقل لبنادق تكون احترافية أكثر. عملية تركيب البندقية
تركيبها يكون بهذا الشكل. هيك ركبنا الجزء الأول، هي جزئين فقط، وهاي واقي السبطانة هيك ركبت. طبعا معلومة بس، لأنه في ناس كثير بفكر إنه بندقية الأوفر أندر أو المجوز تقوم بإطلاق رصاصتين مع بعض، فهذا معلومة خاطئة. هي كل رصاصة على حدة، ما في بندقية بتطلق رصاصتين في آن واحد. وهذا اليوم الفيديو حكينا فيه شوية معلومات عن هاي البندقية. بندقية كثير ممتازة، وتعتبر بالنسبة لسعرها من أفضل البنادق، يعني كسعر وكجودة. هي جودتها للأمانة جودتها عالية جدا. المواد المستخدمة في البندقية هاي اللامبر تحديدا بيستخدموا مواد كثير ممتازة اللي تخدم وتتحمل تعمل لفترات طويلة. هذا كل شيء لليوم، وهذا كل شيء حكيناه عن بندقية لامبر. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. إن شاء الله فيديوهات قادمة بنحكي عن أنواع أخرى من البنادق. وشكرا للي بتابعونا، واشتركوا بالقناة مشان يوصلكم كل شيء جديد في مجال الأسلحة والصيد.